السلام عليكم حبايبنا متابعينا متابعين خياط ابو احمد، يا ربي صحة وسعادة وين ما تكون، كل اللي يتابعنا وين ما تكون بكل مكان، زبائن او خياطين. اليوم نريد نشوفكم موديل قد يكون مكرر واشتغلته بغير طريقة، لكن اليوم اكتشفت انه بهالطريقة راح يكون اجمل واروع من ذاك الموديل السابق. يعني اليوم خليت شغلنا هذا اللي هو بالاوفر خليته كله خارجي وبارز. طبعا الموديل رياضي مثل ما تعرفون، الابداع والفن كله بالفصال الرياضي مثل ما نقول ونوصي الخواتنا. شوفوا لي هذا اللي الردن او المعصم شلون نهيته بهذه الاشياء. حقيقة نتعب على الدشداشه، نتعامل وياها كانما فستان، يعني نتعامل وياها كانما فالشيء رائع. يعني لو تشوفين للردن اليوم ايش قد شغل بيها الردن، مثل ما يعرفون اخوان وخوات الخياطات، يعني اشرطه قطع بداخلها، هذه نهايتها كيبور، هذه نهايتها بهالشكل هذا ننهي. يعني اليوم انت دشداشتك حقيقة ننطيها حقها، نتعامل وياها كانما فستان نلبسك، وان شاء الله يا رب انتم اكيد تستاهلون كل اللي نخيطه وكل اللي نتعب عليه. اذا هذا الموديل اليوم من الموديلات الرياضية اللي استخدمنا بها هذه القصة وخرطناها، من اجمل ما يكون طلعت عندي هذا الفصال. طبعا قماشته كابوي، الكابوي تدرون من الاقمشة المميزة اللي احب اشتغل بيها، لانه الشغل اكيد راح يكون مميز بيها. شوفي لي هذه والله العظيم تستاهلينها اللي انت تباوعين. وهذا شنو ها بالمناسبة، الصدر 3 اشبار، يعني من تحت الابط من اليمين لليسار للاجسام المثالية. يعني هذا يكون عندنا احنا عفوا ان شاء الله لكل اخواتنا، الجسم لا مخربط رايح على السمن زايد، ولا هو ضعيف شوي يكون هزيل، لا هذا من اجمل ما يكون او اللبس يكون انيق عليه. اذا هذه اليوم مثل ما تشوفون التحفة، اللوحة الفنية اللي اتمنى تعجب اذواقكم وتعجب اذواق اساتذتي الخياطين والخياطات اللي اكيد دا يباوعون على الفيديوهات مالتنا بصمت. اذا هذه وان شاء الله يا رب بيهم البركة، واتمنى اشوفهم يطبقون شغلنا بصورة صحيحة ويراوونا او يدزونا على الواتساب يقولون هذا شغلكم احنا اشتغلناه وباجمل صورة مما يكون من عندكم. يا ريت والله هذه امنيتي، لكن اشوف الحقيقة الكل صامت، الكل يا اما يشتغل شغله يودوها الى الزبائن، يجيني يعتب يقول ليش هالشكل، انه هذه الشغلة ما طبقوها بصورة صحيحه. تحياتي لاخوتي الخياطين والخياطات والكل متابعينا اللي يتابعون، انتظرونا مستمر التجهيز حتى ذكرى استشهاد الامام موسى بن جعفر، بعدها نرجع على الالوان. اخوكم الخياط ابو احمد، في امان الله.